الورد ويا مساء العافية. حقيقة اليوم قلت لكم بدينا نجهز طرود رمضان من فعلات الخير صديقاتي الله يبارك بيهم، واكيد واحدة من ضمنهم قلت لكم قبل شوية على روح امها. حقيقة اني الاسماء اللي حخابرها بعض العوائل اول وجبة، لا تقولوا لمنطقتنا هاي اول وجبة، وراها عندنا اكيد وجبات والله يبارك بيهم. رح نبدي هسه بالوجبات اللي حنشتغل عليها حاليا اللي نقدر عليهم، وبعدها ان شاء الله اكيد اكو وجبات ثانية لقدام. حتى جبنا عصير لهم، فول، حمص، مثل بالسحور يسوون شغلات، الشكر، التمن، المعكرونية، العدس، الفول، الشاي، هاي الاساسيات. وان شاء الله هم حناخذ لهم تمر.